ورحمة الله. إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد ونهار جديد. كما كتشوفوا اليوم غادي نوجد معكم بسيطلات بطاطا مسلوقة وعلبة ديال الطون والفرماج. بسم الله على بركة الله. هنا عندنا البطاطا مسلوقة وشوية ديال المعدنوس، وعندنا البصله قطعناها رقيقه، وغادي نضيف هنايا شوية ديال الكركاع واللوز قطعنا رقاق حتى هنايا، وغادي نضيف واحد العلبة ديال الطون، وغادي نضيف شوية تاع الملحة وشوية ديال البزار، وغادي نخلط هاد العناصر وغادي نمعس هاد البطاطا. من بعد ما غادي كما كتشوفوا هنايا معسته بهذا هذا، وغادي نضيف عليها الجبن او اللي عندكم فرماج احمر ولا مرتديلا، غادي نقطعوه غير مربعات وغادي نضيفو وغادي نخلط وغادي نبدا نعمر الورقة ديال البسطيله، وتبعوا معايا حتى الاخر. ونتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوناش من اللايك وتفعيل الجرس باش توصلوا باي جديد ان شاء الله.